البارح الفيديو هذا اللي راكم تشوفوا فيه انتشر انتشار النار في الهشيم، surtout في الجزائر وجيران السوء المملكة بوسبير، يعني كان عنده صدى كبير. واش هو الفيديو هذا؟ هاك تشوف فيه على طيارة السخوي 35 اللي حلقت البارح في سماء الجزائر، exactement في ام البواقي في القاعدة الجوية عين البيضاء. الطائرة هذه دارت buzz كبير. علاه؟ وصول هذه الطائرة وتشغيلها في الجزائر يعد الثالث او الرابع في العالم بعد روسيا والصين وايران. جاء الدور على الجزائر تشغل الطائرة هذه في سماء الجزائر. الطائرة هذه من الجيل الرابع plus plus، الجيل الرابع لكن متقدمة. هي طائره عندها واحد الصفات صائده، كما قالت روسيا هي صائده ال F 35، الطائرة الامريكية. malgré انه الطائرة الامريكية في الجيل الخامس، لكن هذه تقدر تصيدها. الطائرة الحربية سيو 35 ولا سوخوي 35 هي صائد ال F 35. من الميزات تاعها سريعة المناوره، تفوق على الطائرات الاخرى في المناوره. عندها رادار قوي، ال Irbis-E. ال Irbis-E هذا رادار قوي détecter على بعيد. مزوده بالصواريخ R 37 M، هذه تبلغ المدى تاعها 400 كيلومتر par rapport لطائره ال F 35، المدى تاع الصواريخ تاعها 160 كيلومتر. شوف ال différence. لكن هو الحقيقة انه ال F 35 عندها قدره التخفي اكثر من هذه الطائرة. حاجة خلاف، la majorité قال لك بانه الصفقة هذه كانت في سنة 2000، وكاينه مصر طلبت قبلنا هذه الطائره، طلبتها في 2018، لكن مصر الغت الصفقة هذه على لان من ضغوط امريكية. السياسة تاع الامريكية تساعد في مصر، عندها مليار و300 مليون presque دولار اللي تمدها لمصر كمساعدات حربيه، لكن تشرط عليها انها ما تقتنيش اسلحة غير الاسلحة الامريكية. كي demandات في 2018 على هذه السخوي 35 من روسيا، امريكا ضغطت عليها وقالت لها ما كانش منها ولا نحبس لك المساعدات وتتعرض مصر للعقوبات. اجلت الصفقة هذه، ولكن بعدين الغتها خلاص. و la majorité يقول لك بانه هذه الطائرات كانت موجهة الى مصر، لكن tellement الجزائر طلبت هذه الطائرات ال 35، السخوي 35 والسخوي 57. هذه الطائرات كانت جاهزة اللي كانت راح تديهم مصر، اعطتهم الجزائر كدفعه اولى. الناس قلنا كل خزرت هذه الطائرة سخوي 35 على انها اضافه الى السلاح الجو الجزائري، والردع راح يكون قوي جدا. حنايا عندنا علاقات امنية استراتيجية مع روسيا، وهذه تخلي روسيا دائما كل جديد وكل قوي وكل تكنولوجيا تطلبها الجزائر تقول لها شبيك لبيك، السلاح بين يديك. هذا غيض من فيض. هذه السخوي 35 وما زالت السخوي 57 على وصول ان شاء الله، بالك هذا الاسبوع، هذا الشهر. المهم ماهيش مطولة كما هكذا وراح تحلق ثاني كيف كيف في سماء الجزائر. العياشه كحلو. هذا مكان، اتهلاو في رواحكم، السلام عليكم.